موجز لأهم الأنباء أقدمها لكم أنا ديالا خلف من بريس 23. قال المرصد السوري لحقوق الإنسان أن التفجيرات التي حصلت في مدينتي طرطوس وجبلة أسفرت عن مقتل أكثر من 100 شخص، وقد تم تبنيها من قبل تنظيم الدولة الإسلامية. ومن جهتها أدانت الحكومة السورية هذه التفجيرات، وأكد رئيس الوزراء وائل الحلقي أن هذه الأعمال الإرهابية تأتي من الدعم التي تقدمه بعض الدول للإرهاب. القيادي في حركة المجتمع الديمقراطي آلدار خليل يجتمع مع وفد من حكومة إقليم كردستان سرا في معبر سيمالكا. الأمانة العامة للمجلس الوطني الكردي تصدر بيانا توضح فيه هجمات الأسايش على قرى عامودة ومنطقة الكوجرات. فصائل فتح حلب تحذر قوات حماية الشعب من محاولة قطع طريق الكاستيلو. جيش الفتح ينفذ تهديده ويستهدف بالصواريخ قريتي كفرية والفوعة في ريف إدلب. الدولة الإسلامية تأمر خلاياها في المدن الكردية بالتحول إلى قوات فاعلة أو انتحارية.